الفايلز هاندلنج، لو عندك فايلز محتاج تقراها، محتاج تكتب جواها، محتاج تعدل عليها، كل ده ممكن. الفايلز هاندلنج جزء كبير، انا هديك بس هنت عنده انك تعرف ازاي تستخدمه الى حد ما مع تكست فايل، لكن هو في اوبريشنز ثانيه وفي اكشنز ثانيه تقدر تنفذها عليه. اول حاجه نبدا، انا عايز اقرا فايل. انا دلوقتي بتعامل مع كولاب، فانا عامل ابلود هنا لفايل اسمه test.txt. لو انت شغال على جوبيتر هتعمل برضو دوت تكست فايل وتخليه في نفس الدايركتوري عشان تعرف تقراه. لو في دايركتوري تاني هتضطر انك تعرف الباث بتاعه عشان تعرف تقراه. في ريد فايل بمنتهى البساطه بقول له اوبن وادي له هنا الباث. طبعا انا مش مدخل غير النيم بس بتاع الفايل، لان انا هنا حاطه في نفس الدايركتوري، فهو هيروح على طول يلاقي الفايل عنده. طيب الاول انا حاطط جواه ايه الفايل ده؟ بمنتهى البساطه انا كده ممكن ابص عليه هنا 3 سطور this is first line second third، مجرد تكست بسيط عشان اشوف بس هقدر اتعامل معاه ازاي. انا دلوقتي عملت له اوبن. بعد ما اعمل اوبن انا اقدر اعمل ايه؟ طب انا عايز ابص الفايل ده جواه ايه. خلينا ناخد واحده واحده كده عشان الكود ما يبقاش كبير عليك. خلينا ناخد السطرين دول حطهم هنا كده، بقول له لو سمحت افتح لي الفايل اسمه test.txt وريني جواه ايه. ايه اللي بيرجعه ده؟ ما اقدرش ابص كده جواه، لازم اقول له اقراه. انا كده قلت له افتح الفايل، لكن ما قلتلوش هتعمل ايه. لازم اقول له هتعمل ايه. هقول له الميثود دلوقتي دوت ريد، فانا هستخدم الدوت ريد. يبقى دي مش هستخدمها بالشكل ده، هستخدم الدوت ريد بالشكل ده. كده يبتدي يقرا لي. كده انا وصلت ان انا افتح الفايل بتاعي على البايثون كود بتاعي واعمل ريدنج بس. طيب انا عاوز اشتغل عليه تاني، يعني هقراه تاني. هو دلوقتي عمل له قرايه، انا هاجي في سطر جديد واقول له لو سمحت معلش اقراه لي تاني كده. اللي رجعه ده ما رجعش حاجه. ليه؟ خلي بالك هنا البايثون اعتبر كأن في كيرسر، في سهم انت بتتحرك بيه جوه التكست. هو بعد ما خلص قراءه للفايل ده هو كان واقف هنا وابتدى يقرا، جاب لك ده يقرا، جاب لك السطر الثاني يقرا، جاب لك السطر الثالث، وبعدين كأنه وقف هنا. فلما تيجي تقول له ريد هو مش هيلاقي حاجه يقراها، فرجع لك الفراغ اللي انت شايفه ده. طيب ده كده دوت ريد بقرا بيها الفايل، وبعد القرايه هو واقف في نهايه التكست فايل بتاعي. طيب انا عايز ارجعه تاني، عندي حاجه اسمها سيك دوت سيك وادخل له البوزيشن اللي عايزه يرجع. انا بقول له انا عايزك ترجع هنا في اول الفايل. اول الفايل ده يبقى سيك 0، فبقول له ماي فايل دوت سيك 0 واقدر اعمل ريدنج تاني. ماي فايل دوت سيك 0 واقدر اعمل ريدنج تاني. بس خلي بالك هنا انت بتقرا الفايل كله. طيب تقول لي انا عايز اقرا سطر معين او هقراهم سطر سطر بحيث كل سطر ممكن انفذ عليه اوبريشن معينه انا عاوزها. عندي بدل الدوت ريد ريد لاين وريد لاينز. ريد لاين هيقرا سطر ويقف، تيجي تقول له اقرا السطر الثاني اوكي، السطر الثالث اوكي، السطر الرابع هنا مش هيلاقي حاجه يقراها، مش هيرجع لي حاجه. ارجع له سيك 0 تاني وبعد كده ممكن اقراهم كلهم. خلي بالك هنا برضو بدل ريد لاين ريد لاينز هيقرا لي السطور كلها. طيب ادي كده ارى اول سطر، وادي ده تاني سطر، البرنت الثانيه، البرنت الثالثه. جه عند البرنت الرابعه ما لقاش حاجه، ما ادانيش حاجه. انا عامل هنا برنت سيك 0 ومنفذ الميثود دوت سيك ومديله البوزيشن 0. هيبتدي بعد كده يخش على ريد لاينز. ريد لاينز هنا شكلها مختلف. ايه اللي بيحصل ده؟ بيحصل ان هو بيديني لسته وجواها اللاينز بتاعتي كلها. بيديني لسته باللاينز، فخلاص انا بقى معايا ليست، والليست دي كل اليمنت فيها بيمثل لي سطر. ده السطر الاولاني، ده السطر الثاني، ده السطر الثالث. ولما جيت بعد كده قلت له طب ريد لاينز تاني، اداني الليست امتي فاضيه خالص. نفس الفكره بتاعه الريد لاين او بتاعه الريد. الكيرسر بتاعي واقف في اخر التكست فايل. لو عايز ان انا استخدم الموضوع تاني محتاج سيك 0. طيب فكره الاوبن بالشكل ده، الاوبن بالشكل ده بتحتاج حاجه مني بعد ما اخلص اوبريشن على الفايل بتاعي ان انا اعمل له كلوز. فباجي انا كنت مسميه هنا ماي فايل، فاجي اقول له ماي فايل دوت كلوز. ليه؟ انا عملت اوبن وعملت شويه اوبريشنز، عملت ريد وبعد كده بقفل الفايل تاني. طيب لو انا مش عاوز اعمل قصه الهاندلنج بتاع الكلوزنج دي، هقرا بشكل تاني بدل الاوبن اللي احنا استخدمناها فوق، ودي هتلاقيها اكثر استخداما. بقول له with open
ومديله الباص بتاع الفايل بتاعي، طبعا مديله النيم بس عشان انا شغال في نفس الدايركتوري، واديله اسم عشان اشتغل بيه، انا مسميه as my file زي ما فوق عملت my file equal open اسم الفايل، انا هنا بقول له with open واديله الفايل as واديله اي اسم انا عايزه my file if ايا كان، الناس بتستخدم اي حاجه. بعد كده اقدر استخدمه زي ما انا عاوز. دلوقتي انا بقول له read lines زي ما كنت عامل فوق، ما عنديش اي مشكله، اقدر استخدمها تاني. كل القصه بس ان انا دلوقتي مش محتاج ان انا اعمل كلوز، اقدر اعمل اوبن تاني واقدر اعمل شويه اوبريشنز اللي انا عاوزها. طيب هو دلوقتي وانا بقول له اوبن استخدمت الريد، انا عايز اعمل حاجه غير الريد. خلي بالك بس ان هو جوه الاوبن فانكشن دي هو عنده بارامتر اسمه المود، احنا ما كناش بندخله لان كنا بنستخدم الديفولت فاليو بتاعته او الديفولت بارامتر كان الار، والار دي هنا معناها بالنسبه له ريد، يعني انا هنا مدخله، هي مدخلها له البارامتر وهو ديفولت، بس عشان تبقى عارف ان انا عندي بارامتر اسمه المود. هنا ما عنديش اي مشكله خالص. طب انا عايز بقى مش هريد بس الفايل، انا عايز اكتب جواه. تكتب جواه دي في تو مودز ممكن تكتب بيهم، عندك الرايت وعندك الابند. الرايت بستخدم ال W والابند بستخدم ال A. طب ايه الفرق ما بينهم؟ الفرق ما بينهم هيكون ان انا هفتح الفايل واكتب جواه بالرايت، معناها ان بقول له اعمل اوفر رايتنج على الحاجه اللي موجوده، هيمسح كل اللي موجود وهيحط اخر حاجه. لو انا قلت له كده لو سمحت حط لي جواها كلمه I am happy التكست دون، دلوقتي جيت حطيت اساينمنت جوه فاريبل سميته تكست ورجعت برنت للتكست ده بيرجع لي 11. ايه الرقم بيرجعه ده؟ ده عدد الحروف اللي انت دخلتها. مش هيعنيني كتير هنا، انا بس بالنسبه لي انا عايز اشوف التكست بتاعي بقى جواه ايه. نفتح التكست بتاعي بقى جواه I am happy. ليه؟ انا استخدمت الرايت بتاعتي هنا دلوقتي بيخليني اعمل اوفر رايتنج، امسح القديم واكتب الجديد. طيب خلينا نقرا الفايل تاني كده. لو انا كنتش هفتح التكست هبص جوه البايثون فعلا بقى جواه I am happy. طب انا عايز اعمل ابند، يعني اسيب اللي مكتوب زي ما هو في حاله وازود عليه بدل الدوت رايت وهستخدمها بالشكل ده نفس الشكل، ولكن المود هو اللي اختلف. يبقى انا بعمل دوت رايت هنا وبعمل دوت رايت هنا، لكن المود هنا كان الدبليو والمود هنا كان الايه. هنا معناها بقول له اوفر رايت وهنا معناها بقول له ابند. لو جيت نفذت السطر ده طبعا مش هتبان هنا غير لما افتحها تاني، لكن لو جيت سالته هنا قلت له اعمل لي ريد I am happy و I am happy again، برضه اتاكد افتح الفايل بتاعي بقى جواه I am happy و I am happy again. فهنا عن طريق المود ايه عمل الابند وما مسحش الحاجه القديمه. تعرف انك عندك اكتر من مود، دي المودز اللي ممكن تستخدمها الرايت والابند ورايت اند ريد اند رايت وحاجات كتير تقدر تستخدمها، ودي فكره الفايلز هاندلنج.